دمير، مقص. خدي. تمام، فينا نطالعه من المرجى الجانبي. يلا يلا قوم يا ولد، يلا. 12 ثانية أستاذ، بعطي الصدمة؟ بكير بكير، اهدى. من امتى هو على الجهاز؟ ساعتين و32 دقيقة، ما عاد عنا وقت، لازم نعطيه الصدمة أستاذ. لسه بكير. رح أجهز الصدمة. مو هلأ، مو هلأ. يلا آدم، يلا آدم، يلا حبيبي، يلا. لازم ترجع لأمك. يلا قوم يا بطل، قوم حبيبي، يلا قوم، أمك عم تستناك، لا تخلي قلبها يغلي عليك. أستاذ؟ دمير، مو هلأ. أستاذ؟ أعطيه، أعطيه، أعطيه. أستاذ؟ برافو عليك يا ولد، برافو عليك آدم. هي نجحت، نجحت. دمير، اشتغلت منيح، كلكم اشتغلتوا منيح، برافو عليكم. شكرا أستاذ، أنا مو مصدق عيوني. الأفضل هلأ إنك تصدق، لأنه لازم حدا يسكر الشرع. أوه أوه أوه، نجحت نجحت. دمير، الأفضل تكون جدي أكثر، يلا. حاضر أستاذ. طمني دكتور. آدم يمكن ما يصير لاعب طابة، يمكن يضل عم يتعب بسرعة طول عمره، بس رح يضل يدرس أكيد. عن جد؟ إيه نعم، نجحنا. الله يسلم إيديكم، الله يسلم إيديكم. قلبه صار ينبض منيح ومن دون أي مساعدة. لا تقلقي عليه، ماشي؟ الله يحميه ويسلمه. الله يرضى عنك يا دكتور. وعنك كمان، أم مثلك بتستاهل الفرح. يمكنك الاشتراك في قناتنا لمشاهدة المزيد من مقاطع الفيديو وتشغيل الإخطارات لتكون أول من يشاهدها.